شحال بيجامات؟ شفيت لك ضربتي انت وشي ولد وغلبتيه؟ عمرني ضربت. والضرب معك تا هو ماشي زعما خلاك تضربي بوحدك؟ لا لا، عمرني ضربت. كنلعب انا وخويا داك اللعب ديال السهله. كنت طفله مشاغبه. عمرك ضربتي مع شي دري؟ في السات مع سليمان. نعم. بقى عاقل على سميتو، كان داير ما نضاضر. ضربش؟ مسكين كان كيدير نضاضر، يا ربي ناري، والله الا بقى فيا، والله كان السادس. في السادس، وكان كيقرا معايا وكان كيدير نضاضر وما كيشوفش مزيان، وملي ضربت معاه هرست لي نضاضر. مجرم، درتها بالعاني باينة تكوني لا والله ما درت بالعاني، ما شنو؟ شفت- صرفقتي؟ صرفقت وقيله وطاحوا لي نضاضر. لا لا، انا عمرني عرفتي ضربت. مسكين الحصة كلها ما شفتوش. مسكين. في السادس كنت صغيره، يا ربي تسمح لي يا ربي. قلت لك مشيتي لشي عرس بالعراضه؟ فاش كنت صغيرة كنت كنقول ماما ديني ديني ديني، ولكن دابا يا ريت يا ريت يكون شي عرس ونمشي غير هكاك، ما كرهتش. انا حيت دابا كاين ديك القضية اللي كيسلتوا العراسات، خاصنا معاهم الصراحه. انا مع واحد البنت كتجينا ولكن بعيدة علينا وعرضت غير على ماما. مشيتي انت معاها؟ مشيت. حتى انا كنت كنديرها، مشيتي انت. لا، كنت عارضه على خوله، كنت عارضه على خوله ومشيت غير انا وايه. لا، كنت عارضه غير على مي وميمه، ما كنتش عارضه على خوله. مشيتو بثلاثه، مشيتو بخمسه. مشينا انا وثلاثة خواتي. شديت لهم طبله. ولكن من بعد لا، حتى انا كنت كنديرها. لا شحال ولكن صغيره. دابا لا والله، دابا كتحشمي. دابا والله نمشي بلا. انا دابا كنقول لكم العائلة راه واخا ما رجعتوش عليا غنمشي، حيت انا عرفتي ملي نمشي لشي عرس راه بزاف، راه شي 3 سنين جاية دابا. وين انا كون كانت 3 سنين راه اكثر، ما كرهتش نمشي زعما. هذا شفيت ليك لحد الان شي وحده شافت في شي حاجة ما عجباتهاش وما قالتهاش؟ لا دابا قولوها. شافت في شي وحده اخرى شي حاجة ما شفتي مثلا عجباتهاش؟ في اي شي حاجة ما عجباتكش وما قلتيهاش؟ لا، ولا انت شفتي في ياسمين شي حاجة ما عجباتكش وما قلتيش؟ لا، حيت انا اي حاجة ما كتعجبنيش فيها ولا حتى هي اي حاجة ما كتعجبهاش فيا كنقولها لبعضياتنا ديك الساعه، ديك الساعة كنقول لها، اولا كنخلي دوز واحد اليومين كنقول لها ايا ها شنو هو شنو هو شنو. لا، انا كنقولها وهي كتقول لي دائما. نقدر ديك الساعة نقولها ليها ولا تقولها ليا، فهمتوا؟ واش فيت ليك درتي راسك مريضه باش ما تمشيش للمدرسه؟ صراحة انا كنت كنقرا، عمرني درتها. انا درتها في اي عام كندير. انا درتها واحد المرة. شي نهار ولا لا كندير راسي انا، الله يسمح لي، كندير راسي هضر كندير راسي كضراني كرشي. لا، انا عمرني حيت صراحة. انا كيشدني بعض المرات des crises في كرشي وبعض المرات كنستغلها. لا لا لا، صراحة انا عزيزه عليا، كنت عزيزه عليا المدرسه، زعما عمرني كذبت باش بالعكس، انا ما كنحملش راسي نمرض، حيت انت عارفه مرضي خايب. فاش كنمرض إلا صافي ما رضاش نشد الفرق. اصلا تايق بيا ماما، حيت انا ماما عارفه اني فاش كنمرض صافي كنطيح نيشان، ما كنبقاش لا لا، خصكم كنبقاش. كنعرف نمثل. لا لا، ما كنعرفش نمثل. واش فيت لك حصلت شاب كيتغمز عليك؟ شي وحده كيتغمز عليا. انت فايته ما حصلش واحد كيتغمز عليك؟ فايته، ولكن في الدار ماشي عليا، ولكن في دارنا نيس ماشي عليا، على واحد فيكم انت ولا ايمن. الو. نقول لك. انا واحد المرة حص مع يلاه تغمز بنتها واحد السيدة كانت عندنا، وكانت بنتها يلاه تغمز السيدة وهي تشوف فيهم خلود خلاوها دايرة بحال هكا. لا، انا ما كيفلت ليا حتى شي حاجه، بقيت كندير بحال هكا. يلاه كتغمز. لا، تبقى دايرة بحال هكا. انا كنت نحس شي وحدين كانوا كيهضروا عليا، فهمتي؟ donc كيديروها فروشه، مع كتدخلي كيسكتوا، ديك السكتة ديال فهمتي راه باينه. كيديروها باينه. فروشة. ولا كيبداو يجبدوا شي موضوع جديد. هذه طاريه لي انا. ولكن انا صراحة ما شفت شي حد كيتغمز عليا. واش فايت لك شكمتي بشي وحده من خواتاتك دارت شي حاجه، ماشي شكمتي بها ماما هرست الطبسيل، ماشي هادي، مثلا كانوا قالوا لك شي حاجة ما تقوليهاش وانت سخنت لك راسك ومشيتي قلتها لماما؟ لا، الصراحة اسرار البنات كيبقاو ما كنشكمش بهم، انت هي اللي كتشكمي بهم. لا، ياك؟ مرة واحده، مرة واحده. خولد. كنت مازال صغيره. كانت مازال صغيره، وانا وخوله، انا واختي الكبيرة كنت مازال كنديروا الزوايل. ماشي، صراحة انا ما كنتش كنشوف. كنا كنديروا الزوايل وخلود كتبقى تحضي لينا. اصلا ما كنتيش في هاد. لا لا، كنهضر en général. ماشي كنشكل بهم. ولكن كنت كتحضي لينا. مرة واحدة كانت بنت عمتي واختي، ماشي مشكل، كانت بنت عمتي اختي، كانت بنت عمتي واختي دايرين ما عرفتش علاش على من كيهضروا. المهم جات ماما قالت لي شنو كيقولوا، وانايا من قوة الخلعة ومن قوة الرهبة ما لقيت ما نكذب وكتبان فيا. سرسبت لها الموضوع كامل. لا، انا واخا بعد شنو يطرا ما نقولش. تمام. ولا واش فايت لك دابزتي في وسط القسم؟ ماشي برا القسم، وسط القسم. انا لا، وسط القسم. عمرك دابزتي؟ انا عمري دابزت، انا ما كندابزش، انا تنبقى نحشي الهضره، صافي. لا، انا ما عنديش مرحله. هذه ما عندهاش محشي الهضره. أنا عندما ما تخدم اليدين. ولكن صراحة في مسيرتي الدراسية كاملة مرة واحدة دابز جاو البوليس ديك لا. النهار اللي دابز جاو البوليس. لا، ولكن وسط المدرسه، ديك المدرسة باش جاو البوليس برا المدرسه. ولكن مع نفس الشخص. مع نفس الشخص. ولكن هذا الشخص صراحة في الاخر ملي داز واحد 3 سنين بحال هكا عاود تلاقينا وجات طلبات مني السماحه، اش كانت بنت. عاودي لهم دابا على وسط المدرسه، حيت يقدر جاي السؤال ديال مورا. المهم نفس البنت اللي كانت كتحكي عليا، وانا من نوع واخا هكاك واخا زعما تنجي في الاعدادي. في اعدادي ما عنديش مع الهضره، ولكن عاوتاني ماشي كلمة جوج كنبدا نضارب. كنت كنصبر، فهمتوا؟ يعني ماشي صافي هذيك هضرت معايا نوض نضارب، لا. اصلا انا عمري ما ضاربت والله العظيم. هاد البنت كانت كتحكر عليا بزاف، وهاد البنت اللي خلاني ندابز معاها كانت طاغية على المدرسة كامله. ديك النوع ديال هو. كانت طاغية على المدرسة كامله، كان كلشي فهمتي ما كيحاول يتجنبها، ما يهضرش معاها، ما يديرش من النوع اللي كتبقى تهضر خصها في الهضرة وداكشي وداكشي. المهم يعني دابا بقى بيني وبينها الخير والاحسان مزيان. الله يسهل عليك. ايوا كانت كتقرا معايا في القسم، كنت انا وياها صراحة ماشي صحابات ولكن كنا فاهمين، كنا كنمشيو بجوج نجيو بجوج. واحد الوقيته هي كانت كتسمع الهضره، كانت اللي قال لها شي حد تسيقو، شي وحدين ناضو جبدو شي صداعات وداكشي. كتسيقوا؟ كيسيقو. كتسيقوا. كتسيقو. صحابي قلتي كتسيقوا. كتسيقو. واحد النهار صافي تتقلبات ولات بحال كتحشي الهضره، ولات كدير وهذا، ولات فهمتي كتحاول تعصبني. تجبدك بأي طريقة. تحاول تجبدني، وانا من النوع اللي واخا هكاك وحق الله الا شفت الهضرة دايرة عليا كنحاول نتجنب ما امكن، ما كنبغيش نضارب والله العظيم. كنصبر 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 والله العظيم. وقيلا من شهر 11 كتجبد معايا الهضره، كندير راسي يعني كندير كيف كيقولوا ما عرفتي شاف في قلب موجع. المهم ما كندير راسي ما كاين حتى شي حاجه. واحد النهار خلعتي. واحد النهار كنا باقا عاقله واش في الثامنه، في الثامنه. الثامنة. واحد النهار باقا عاقله، كنا عند استاذه العربية العزوزي. الله يذكرها بالخير. الله يذكرها بالخير. الاستاذة واعره. غزاله والله العظيم. كنا مضاربين، ماشي مضاربين، كنا جالسين، كنت انا جالسة اللور وهي جالسة قدامي. وحق الله العظيم باقا عاقله، طاسين ليا شوفي نقول لك بعدك، شوفي نقول لك. نديرو اعاده تمثيل الجريمه. يلا. يلا انا نقول لك، شوفي نقول لك، شوفي نقول لك. يلا بدات كتهضر هكا، داز واحد السياق كوين ماشي هو هذاك بيناتنا، تشدينا بحال هكا. ما عرفتش واش هي اللي شدتني على الحيط ولا شديتها على الحيط. المهم شدينا بحال هكا دينا المهم صراحة ضربنا شي مضاربة خايبه، حتى هذيك بحال هكا الجبيد وداكشي. جات واحد الاستاذة واحد ناري، هي ما ضحكاتكش بعدا وسط داكشي؟ انا بعدا ما كنتش كنقرا معاها في الثامنه. لا، في ما قراتش معايا. جات الاستاذة العزوزي وتقول لي اش واقع اش واقع ويجيب بعدا بدات كتهضر باللغة العربية يمكن. لا، هي اصلا كتهضر الاستاذة العربية كتهضر باللغة العربيه، كتقول ماذا تفعلون؟ تهدروا. تقول ماذا تفعلون؟ ساعدوهم. ساعدوهم. مشات وحق الله ومشات عيطت لديك الساعة 9 على الدراري كبار زعما. حيت حنا كنا في مشات عيطت شي دراري كبار في 9، شي كيجرني انا من هنا، شي كيجر الاخرى من هنايا. واش فايت ليك دابزتي شي مدابزه برا المدرسة ولا في المدرسة ولا في حياتك اليوميه؟ انت جاوبنا عليه. لا، هذيك قبيلة انت جاوبتي على خارج المدرسه. داخل نفسها. المدرسه. خارج المدرسة نفس المضاربة هي كنت انا ضربت انا وياها في الشارع. عاد تفكرت، قبيلة سولتنا قالت لنا واش فايت لكم دابزتي في المدرسه، ملي انا ما دابزتش في المدرسة معاك. نسينا هاد النقطة، أنا وياها كيف أصلا أنا وياها راه دابزنا في الأول قبل ما نولوا انا صحابات. ويا صحابات دابا. دابزنا. والله تبدينا دشنا الصداقة ديالنا بالضرب. بالدابزة، وباش صالحنا بتريوس حمرا باقا عاقلة. لا، خضرا. واحد الشيبس، المهم كانت ذوقاتني تدخلنا للقسم تا دابزنا وسالينا ودخلنا للقسم. واحد السابعة. تعطينا شوية ديال التريوس. السابعة، نقول كيفاش، في السابعة أول حصة لينا عند الأستاذ physique، ياك أول هو ما حصة. فهم والو. اول حصة انا وياها دابا كيفاش ضربنا، بدينا مضاربة في التليفون. التليفون. في الليل مثلا، حنا اليوم في الليل غدا قاريين، صافي وقع هكا ضاربنا وداك الشيء. صافي، ومن بعد فاش ودخلنا- حتى فكنا استاذ، وفاش دخلنا استاذ شافنا كنضحكوا ما فهم والو. والو. حيت. نضحكوا. صافي دخلنا. كنا في السابعة ديك الساعه. كيفاش تصالحنا في السابعه؟ صالحنا بقليه ذوقاتني. جلسنا في ديك الطابور، المهم نفس البلاصة وهي ساره جلست الوسط وانا هنا وانتي من الليل، وكانت عندنا ساعتين ما بين ساعة وساعه. جبت انا واحد الشيبس عندي عطيت لساره، وحشومه واخا مضاربة معاها، قلت لها كيعطيها، تقول لي ساره oh cute. وانا نشوفها بحال هكذا، عطاتني شيبس. وصافي. وهذيك هي المدابزه الوحيدة اللي دابزت انا في المدرسه. انت انا ايوا اصلا انا وياك هذيك هي المدابزه الوحيدة اللي دابزنا. الا تقلقنا بعضينا ماشي كنضاربوا، الا كانت تقلقي من بعد كتهضري بحال حتى حاجة ما طرات، كيكونوا نقاشات وصافي. كويس الماء. كيكونوا غير نقاشات وصافي زعما. ما كتكونش زعما شي حاجه. هذا كاسي فيه هذه في الابيض اميره. واش فايت لي كانت فيك شي حاجة معقداك وتقاتلتي باش تحيديها، وحيدتيها ولا ما حيدتيهاش؟ المهم معقداك كيفاش زعما، من اين ناحيه؟ من شخصيتك مثلا، او المهم شي حاجة بحال. انا ماشي من شخصيتي، كانت فيا واحد الحاجه. غوتي وغوتي. انا ما كنعرفش نغوت. هي غوتي انا. ما كنعرف. كتبتي فيها. لا، في الهضرة ما كنعرفش نغوت. عرفتي فين ما كتكون كدير لي vocal كنسمع في الاخر ال vocal خرج ديما. لا، ما كنعرفش نغوت في الهضره، ولكن الا تعصبت كنعرف نغوت. انا كانت فيا واحد الحاجة ماشي معقداني، ولكن كتجيب لي الهضرة بحال اللي كتنمر عليا. عرفتها. وصافي شي. الصراحة انايا كلشي كيعجبني في راسي. انا واحد الانسان اللي ثقة في راسو بزاف لواحد الدرجة كبيره، والله راه ايا تقول لك. الحمد لله، ولكن هذه ثقة في راسي، ما كاينه حتى شي حاجة معقداني في حياتي اولا في شخصيتي خصني نبدلها. بالنسبة لي انني انا مزيانه في كل شيء. انا كنحس براسي هكا، ما كنحس حتى حاجة غتعقدني لا في شخصيتي لا في الشكل ديالي، حتى شي حاجه. انا مقتنعة براسي هكا وعجبني راسي هكا وكنحماق على راسي هكا فن. الله يحفظني من العين. انا واحد الانسانة اللي كيعجبني كلشي في راسي. شوفي، حتى شي واحد ما خلق ربي كامل. مكمول. ما يمكنش، ضروري غتلقاي نقص في شي حاجه. ضروري ما سبحان الله، راه حتى شي واحد ما كامل مكمول، يعني كل واحد شي وحق الله. انا كنقول الا انت ثقتي في راسك و بنادم عطيتي قيمه، voilà، بنادم غادي يبقى يشوفك عادي، ما فيكش واحد النقص. surtout الا كان فيك واحد النقص، اي كيف ما بغى يكون نقص فيك انت، نقص في شخصيتك، نقص في شحال من حاجه، الا شفتي انت راسك الا شفتيها عادي، الناس غيشوفوك فيها. عادي. ولا انت وغيتيقوها. غيتيقوها. ولا شفتي انت في راسك شي حاجة اللي انت كتشوفيها دائما خايبه، ودائما دائما الناس غيبقى يشوفوها خايبه. والله يعني دائما. donc ثقي في راسك وبقاي حب النفس، حب النفس، محب النفس، محب النفس. راك حماق عليا. هذا سميتو تحمل. واش فايت لك شفرتي شي حاجة وحصلتي؟ فاش كنت صغيره. حصلتي ماشي ما حصلتيش. بغينا نشفرو شي فلوس من عند ماما، شي درهم تمشي تشري بها الصاصه. فاتي سارقه صاحبتي ماريا القصص. كنت والله حتى بصح كنت صغيرة بزاف. هاد الفيديو كامل انت كتعاودي مع الزبايل ديالك. انا بعدا بالي السجل ديالي نظيف. انت كنتي بريئه. لا، انا كنت واخا كنطير، كنت صغيره. نسول اي واحد السؤال قبل ما تبداي. واحد النهار انا وياك كنا غاديين الرحلة، تعقلي ما عرفتش ما كناش قلنا لماما راه رحله ولا ما عرفتش شنو. المهم فاش ديتي معاك 10 دراهم قلت لك منين جبتيها، قلتي لي حق لقيتها طايحة. ماشي انا نقول لك شفرتيها. ماشي هذاك، خلي تنعاود نكمل بعدا ديالها. المهم ما عرفتش ما قلناش ماما تعطينا الفلوس ولا ما لا صاحبتي فاش شريت بها نيسلي صغير، نيسلي 10 دراهم، قلت لي منين جبتي 10 دراهم، قلت لك راه حكا ما لقيتها طايحة انا راه خديتها. لا واحد المرة كنت صغيره. المهم على هاد الشفا، نار والله كنت صغيرة بزاف، كنت صغيرة ومشيت انا باش تعرفي والله حتى واخا كنت باقا صغيره. على شنو شفرت؟ نقول لهم شنو شفرت. مشينا. ما تقولش شفرتي شي مول حانوت ولا شي حاجه، شريتي لي شي شفرتي لي شي بزاز. لا ماشي داكشي. كنا في واحد المحل ديال صاحبه ماما، وصاحبه ماما كانت كتبيع فيليلات، كتبيع لاستيكات، كتبيع داكشي زوين بحال الدبيلجات بحال زويكات. ايوا لالا كيسحب لنا راسي ذكي. جالسة ماما كتهضر هي ومولات المحل. ممكن تمثلي لنا كيفاش درتي السرقة؟ المهم كنت كانت ماما كتهضر مع صاحبتي مولات المحل، كنهضروا وانا عجبوني زواهك. ما قدرتش تقولي لماما؟ لا، ما بغيتش نقول لماما حيت ماما مسكينه في اي خرجه كتشري لنا شي تويشيات بحال هكا. واش انا نبقى نقول لها شري لي، شري لي، شري لي؟ surtout هادوك انا بغيت بزاف. لا. هادوك انا طماعه، ما باغا شويه، باغا بزاف. داكشي ما بغيتش نقول لها، عارفه ماما عرفتي شنو بديك الكميه. ما عارفاش، راه ما تلقاهم عندها في الدار، ماشي ما غتقول لها. لا، انا ما وصلتش كاع داك البعد ديال انا. ما كنقول يا ربي غنفوت بعد هاد المرحله، عاد نمشي للمرحلة ديال ماما تقول لي منين جبتي هادو. ايوا هي جالسة ماما كتهضر حيتي بيتي حيتي بيتي. حيتي بيتي. وانا داير من هنايا، والله الا باقا عاقله، من هنايا كاين واحد الزويهكات بحال في الموف هكا كبار شي شويه، وفي الموف، في الخضار، في الالوان بزاف وزوينين. وانا ولابسه واحد ال manteau هكا صغيور، كنجبد كنخشي في جيبي كندور وانا كاين الكاميرات. ما عرفتش لحد الان ما عرفتش كيفاش عرفتني. المهم انا جايبه واش وانا ملي كنت صغيرة كانت في واحد القاعدة خايبة عاوتاني، كنبقى ندير راسي كبيره، كنبقى نهضر مع الناس كبار، كنبقى ايوا حلفي، فهمت؟ وانا باقا صغيره. والسيدة كتهضر وانا وكندير راسي تما راه كنهضر معاك، قلت ندير فيها شوية بصح وانا راه كنخشي في جيبي. انت جالسة كتقدر في المهم. راه كنهضر كنهضر كذا، سالوا الهضره، لا حش ماما يا اختي وحق الله يا ربي. ما تقولش بالسلامة. الله يسمح لي منك ماما من المنبر. شنو دارت لك المراة؟ ايوا سالينا، يلا غاديين بحال هكا، تقول لي حطي داكشي. تقول لي ايوا حبيبي، انت ما تحطيش داكشي درتي في جيبك. ناري ماماك مسكينه. صافي هي هذيك، صافي قلت لكم، قالت لي وانت حبيبه ما تحطيش داكشي اللي خديتي. ويلي ويلي ويلي. باش حسيتي؟ ما حسيت ديك الساعه، حسيت بالعرق، بالسخونيه. الصهده. قلت لي ماما اويلي اش خديتي؟ قلت لها ما عرفتي، ماما حيدت لي داكشي، ضربتني قدامها باش ما نعاودش، عرفتي؟ سخاتني قدام ديك، والله قدام ديك السيدة باش ما نعاودش، حيت ما مولفاش ليا، فهمتي؟ انا كون كنت مولفه ليا ماما تبقى حاضيه معايا، ماشي تخليني ندور في داكشي هذا، فهمتي؟ قلت لها ماما ويلي واش هذا، عمرك ما خديتي شي حاجة هكا؟ لا صافي، من واخا هذيك الوحيدة اللي انا صراحة عمرني. صافي هادشي. ممكن شفرت ماما، شفرت شي شكلاط كانت مخبيه اختي، شي حاجة. لا، انا ما كنتش كنشفر حتى فيك فلوس غير في الدار، زعما عند ماما شي دريهم ولا شي حاجه، لا. نفس الحاجة طرات ليا مع نفس المرأة. ويلي انت شفرتي؟ جبتهم حتى للدار وسولتني ماما عليهم عند نفس المرأة. ويلي كره مرا مسكينه، تقول معاك ما تبقاش عندي لا سير بنات. انا احترافية ما خايبة. حصلتش. دابا ما حصلتيش؟ لا، ما واش جبتهم، واش قالت لي جبنية. بليدة. قالت لي لا، انا شفرت قراصه وحده ولا ما عرفت جوج، داكشي باين عاد، ما زعما عادي ما تيبانش. هادي راه عمرها تجيبها كلش. لا. بيت. وانا فهمتي مع كنت صغيرة وداك الشيء دغيا كنتخشى، دغيا كنخرج. ماما كانت زعما فين غاديين؟ يلاه جبت القراص، ما كنت دايرة واحد la coupe زوينه، يلاه جبت القراصه، عجبوني انا بالبراءة، نسيت واش راني سرقتهم، جا كنجبد فيهم قدام ماما. نسيت من وتقول لي منين، قلت لي منين جبتي هادوك؟ قلت لها عطاتهم لي خوله. صافي من تما ما حصلتش انا، من بعد شديت تقديم الضمير. ما حصلتيش المرا؟ لا، ما حصلتنيش، ولي كانت معلقه كتجبد شي حاجه. واش فايت ليك كذبتي على صاحبتك شي كذبه ومازال ما قلتيها لها لدابا؟ شوفي، كاينين كذبات بويض، شوفي كاينين شي المهم كذبات كذبة. بيضين عاديين، فهمتي؟ عاديين، ولا الصراحة شنو كذبه لك، كاينين شي كذبات بيض عاديين، فهمتي؟ زعما ماشي شي كذبه. الا قلتي لها لا، راه في حد ذاتها كذبه. فهمتي؟ المهم انا قلت لك الصراحه، زعما شي كذبات البيضين عاديين، زعما ما عليهم والو. مثلا؟ مثلا انا غنعس دابا، فهمتي؟ قطعي، انا غنعس وانا ما غنعس. لا، زعما انا عطيتك زعما غير مثال، فهمتي؟ انا صراحة كذبات بويض عاديين، عادي داكشي. المهم دابا ما كذبناش، الكذبة هي انا كذبت عليك دابا، قلت لك لا. لا لا، ضروري اصلا الانسان بحد ذاته ما يمكنش ما يكذبش، غير هو ما يكذبش شي كذبه زعما اللي تكون. المهم البنات، هنا كنكون وصلنا لنهاية ديال هاد la vidéo هادي. الى عجباتكم ما تنساوش تقولوا لنا تحت في commentaire وشنو تبغيو عاوتاني نصوروا مع ايه، نبقاو نصوروا مع بعضياتنا الفيديوهات، les challenges، زعما اي حاجه بغيتونا نصورها معاها. شي story time مثلا، شي حاجه. نعاودوا لكم شي حاجه، خليونا لنا تحت في commentaire وصافي. Bien sûr. هنا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا. ما تنساوش تخليو لنا like وتشاركوا في القناة وتخليو commentaire زوين. Görüşürüz.